السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في قناة المهندس الإعلاميات. اليوم هنشوفوا درس آخر من دروس مايكروسوفت إكسل. هنشوفوا كيفاش نصاوبوا آلة حاسبة بمايكروسوفت إكسل. وكما كنت هضرت لكم على مايكروسوفت إكسل سان لونغاج بروغراماسيون كتر من هو واحد الانترفاس ديال اكثر من انترفاس ديال لي تابلو. دونك اكسل نقدروا نديروا به لا بروغراماسيون، نقدروا نبروغراميو دي بوطون باش باش يديروا لنا دي ما دي واحد لي زاكسيون. دونك كاينين لي ماكرو، كاين بزاف ديال الامور اللي في اكسل، دي غراف اللي نقدروا نستافدوا منهم. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نديروا نصاوبوا آلة حاسبة. وبطبيعة الحال باش نصاوبوا آلة حاسبة غادي نشوفوا لي ماكرو مرة أخرى، ونشوفوا كيفاش نشوفوا بزاف ديال الامور اخرى. دونك آلة حاسبة غنديروا زائد وناقص والضرب والقسمة. مثلا عندنا هاد الخانة وهاد الخانة. مثلا إلا درنا 20 زائد 14 مثلا غتعطينا 34. إلا درنا ناقص غتعطينا 6. إلا درنا الضرب غتعطينا 280. إلا درنا القسمة غتعطينا 42. مثلا نقدروا نبدلو هنايا نديرو 5 وهنا 7 مثلا. إذا 7 زائد 5 هي 12، 7 ناقص 5 هي 2، 7 في 5 35، و7 على 5 تعطينا 1.4. إذا نقدر ندير العمليات كاملة وزائد ناقص. وبطبيعة الحال هنا فاش كنوريك هادي ولات بوطون بروغرامي، يعني درت ليها واحد الماكرو، وهذا افيشور ديالي. وهنايا نقدر هذه خانة وهذه خانة فين نكتب الأعداد ديالي. ونقدر ندير بزاف ديال الأمور أخرى اللي غنشوفوها إن شاء الله. إذا غادي نشوفوا مرحلة مرحلة كيفاش غادي نصاوبوا هاد الآلة الحاسبة. بقاو معنا. إذا غنبداو كما العادة، غنبداو بورقة جديدة. غنختاروا هنايا المجال ديال العمل ديالنا وغندير واحد اللون، الاختيار ديالكم كما بغيتو، اللون اللي بغيتو مثلا. وهنايا هاد البلاصة غادي نديرو ليها لون آخر باش تكون عندنا الرؤية واضحة. مثلا غادي نديرو هنايا هاد لافيشور ديالنا هو هذا. اختاروا ليه لون اخر، اللون اللي بغينا. نقدروا نديرو الازرق مثلا. وهنايا غادي ندير لي بوطون ديالي انزيرسيون فورم، ونختار البطونات ديالي. نقدر نختارهم نديرو بطونات مدورين دائريين عوض الاخرين اللي كنا شفنا في المثال. نديرو هادو بحال بحال، كوبي كولي، ثانية ثالثة رابعة. إذا هما وهنا يكون عندنا بطبيعة الحال جوج خانات نديروهم بلون آخر باش يبانو لينا. هادو خانات ديال الأرقام ديالي. وهذا غنديرو أجوتي تكست، موديفي تكست، غنديرو زائد هنا، وهنا غنديرو ناقص، وهنا غنديرو الضرب هي إكس، وغنديرو قسم. بطبيعة الحال هذا ندير ليه فيزيوني. اذا هنا كل بوطونه المبدا هو كل بوطونه غندير لها ماكرو. كنا شفنا واحد الدرس ديال لي ماكرو ونعاودوه ماشي مشكل. هذا اكزامبل شامل فيه نقدروا نديرو فيه الجراف، نقدروا نديرو فيه بزاف الامور. دابا غادي نشوفوا الماكرو مره اخرى. اذا غيكون عندي هاد لافيشور هذا
هو اللي غادي افيشي ليا، وهنا الاعداد اللي غندخل، وهنا العمليات. غادي نمشي غندير افيشاج. انا عندي لي ماكرو في افيشاج، ماكرو ونجستخي واحد الماكرو، وغنسمي مثلا هاد الماكرو بلس مثلا. اوكي، دابا راه بدا ليا. غادي نوريك هنا باش يعرفني راني في هاد الورقه الرابعه في 4، وغادي نبدا. شنو غادي ندير في هاد الماكرو هذا؟ غادي ندير هنايا، غنجي مثلا ندير هنايا كتساوي هاد الخانة زائد هاد الخانة، وغندير اوكي. و غادي نجي هنا غندير اريتي لونجستخومون، وغادي نجي تاني وغادي ندير كتساوي هاد الخانة ناقص هاد الخانة. عفوا خصني ندير ماكرو اخر، اونجستخي ماكرو، ندير موان، ونجي هنا ندير كتساوي هاد الخانة ناقص هاد الخانة، وندير اريتي، ونمشي تاني ندير ماكرو اخر وندير الضرب. مثلا ندير 1000 جيب، وغادي ندير كتساوي هاد الخانة فوا هاد الخانة، وغادي ندير اريتي، وغادي ندير ماكرو جديد، وغندير ديفيز، وغندير كتساوي هاد الخانة على هاد الخانة. اذا غندير هكا اريتي، وغادي نجي الاول وانا افيكتي ليه الماكرو بلس، وغنجي للموان وغنا افيكتي ليه الماكرو موان، وهذا نفس الشيء غنافيكتي ليه الماكرو ملتيبل، وهذا نفس الشيء غنافيكتي ليه الماكرو ديفيزيون. اذا الى جيت دابا هنا ودرت 4 ودرت 5 غندير زائد غتعطيني 9، الى درت ناقص تعطيني ناقص 1، الى درت 4 في 5 تعطيني 20، الى درت 4 تعطيني 0.8. ندير هنايا 6 5 زائد هي 11 ناقص 1 قسمة في ضرب والقسمة. دونك هادي درنا لي زيليمون دو باز. نقدروا نديرو بزاف ديال الامور في هاد الآلة الحاسبة، نقدروا نطوروها كما بغينا. المهم هنا تعلمنا كيفاش نديرو عاوتاني لي ماكرو، وكيفاش يعني نصاوبو واحد لابليكاسيون اللي هي بسيطة، واحد التطبيق بسيط وسط مايكروسوفت اكسل. يعني نقدر ندير فيه برنامج يعني كامل ومتكامل فيه داكشي اللي شفنا قبل، يعني كيفاش ندير الارشيف ديال الاسماء. الا كان عندي مثلا دي ميديكامون فواحد لا فارماسي، كيفاش ندخلهم ونارشيفيهم بواحد الفيشي. يعني نقدر نصاوب بزاف ديال الامور يعني بهاد الطرق. واليوم شفنا واحد الطريقه اخرى تاني ديال كالكولاتريس وسط مايكروسوفت اكسل. نقدر ندير البورسونتاج، نقدر ندير يعني الاعداد الكبيره كيفاش نبينها. يعني نقدر ندير بزاف ديال الامور وبالجراف وبكل شيء. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا مره اخرى، وشكرا لكم على المتابعه، ونتمنى تدعمونا بابوني باش نبقاو ديما نديرو لكم الجديد. شكرا.